طوبى لمثلك حافظ القرآن. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي. اليوم هناخد تكملة سورة البلد. بسم الله الرحمن الرحيم. فلقتحم العقبة. هنا في ايه؟ في قلقلة. قلقلة والقاف مفخمة. فلقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. وما هنا في ايه؟ في مد 4 حركات، مد منفصل. ليه سمي مد منفصل؟ لأن حرف المد جاء في آخر الكلمة الأولى والهمزة أتت في أول الكلمة الثانية، فسمي مد منفصل 4 حركات. بعديها أداء في قلقلة عند الدال. الراء هنا مفخمة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. فك الكاف هنا من الحروف المشددة، يبقى ايه؟ ساكن ومتحرك. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو إطع في قلقلة عند الطاء. إطعام هنا في غنة، طالما الفاء دي مش من حروف الاستثناء يبقى هنغنى فيها. أو إطعام في يوم، هنا برضو في غنة بين التنوين والذال، في غنة إخفاء. في يوم ذي مسغبة، والذال من حروف اللثوية. يتيما ذا مقربة. يتيما هنا في تنوين وبعدين حرف الذال هنا في غنة إخفاء. في قلقلة وبعدين الراء مفخمة، يبقى ايه؟ مقربة. يتيما ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة. أو هنا في همس. مسكينا في تنوين وبعدين حرف الذال برضو غنة إخفاء. الذال من الحروف اللثوية. ذا مت هنا في همس عند التاء، من حروف الهمس احنا عرفناها اللي هي شرحتها في الحلقات السابقة. فحثه شخص سكت. التاء من حروف الهمس إذا كانت ساكنة، اللي هي جريان نفس. متربة. أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم الثاء من الحروف اللثوية. الميم حرف غنة مشدد. بعدين كان من الذين، الذال من الحروف اللثوية. آمنوا وتواصوا، لحد هنا مرققة، وبعدين الصاد مفخمة. بالصبر في قلقلة عند الباء. الصاء مفخمة ومشددة. بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. أولئك هنا في مد متصل 4 حركات. طب ليه سمي متصل؟ لأن الحرف المد والهمزة جم في كلمة واحدة. أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. والذين الذال من الحروف اللثوية. كفروا راء مفخمة. بآياتنا هم، لاحظ هم أصحاب طبعا الصاد هنا فحثه شخص سكت من حروف الهمس. أصحاب المشأمة برضو الشين من حروف الهمس. عليهم نار مؤصدة. عليهم هنا في إظهار طبعا، هنشرح الأحكام الميم الساكنة. نار تنوين وبعدها الميم، يبقى في غنة إدغام. نار مؤصدة والصاد مفخمة والدال مرققة. عليهم نار مؤصدة. ونخلي بالنا الهمزة لا تقلقل، ما نجيش نقلقل الهمزة ونقولها مؤ، لا مؤصدة. نقرأها. فلقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. أو إطعام في يوم ذي
مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. طوبى لمثلك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان أسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان تاج الوقار حرسته وملكته وكتبته بالدر والمرجان قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان اصعد وحلق في السماء مرتلا فلقد حظيت شفاعة القرآن فلقد حظيت شفاعة القرآن سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين فاشكروا الله على نعمائه دنيا طوبى لمثلك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان أسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان تاج الوقار حرسته وملكته وكتبته بالدر والمرجان قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان اصعد وحلق في السماء مرتلا
فلقد حظيت شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سوف راء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا